حلو. حلو ايه؟ ايه. عادي تفضلي. حياتي thank you. منيح هون؟ ايه كثير لذيذ. Thank you. هلا خي خي، قلت لك قالوا لي عنه انا كثير حلو. اهلا اهلا، صباح اهلا وسهلا. اهلا اهلا، تفضلوا، اهلا وسهلا فيكم. اهلا فيك. شو بتحبوا تاخذوا؟ نعم. شو بتحبوا تطلبوا؟ تعطينا شو عندكم؟ شو في، شو ما بدكم، بلايات، في مشاوي، في plat du jour، في لا بتاخذوا دجاج؟ لا رو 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 رو، ما تكرجوا ورا بعض. لا ولا ممكن دجاج. دجاج حدا بياكل دجاج؟ لا هو لانه plat du jour هيدا. شو بدي فيه؟ شو بدي فيه؟ دجاج؟ ما عم تسمع اخبار؟ منك عايش بهالبلد؟ شو مشاوي؟ مشاوي مشاوي؟ شو لحمه؟ غراب من اللحمة يا خيي. ولا سياخ ولا شيء. طب همبرجر، خذوا همبرجر. على الهمبرجر؟ ليه؟ تفضلي. ليش بعد في محل بيتاكل فيه همبرجر يا؟ لا لا نحن عن استاذ. لا لك يا خيي، لا عندك ولا عند غيرك، عم تطلع اسماء، عم اقول لك اتركنا. بطل عنا ثقة بحدا بتاتا. طب لحظة، اسمعوا مني، نص فروج بنص فروج. لا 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 خلص انسى انسى انسى، هذا بده يموتنا على الخالص. طب شو بتحبوا تاخذوا؟ تفضلوا يا عمي. جيب لنا قنينة مي. قنينة مي بتكونوا طيب، قنينة مي كبيرة مسقعة قنينة مي مسقعة. مسقعة تكرم معي. شيلي لقلي، شيلي، هات الكيس. شو؟ هات الكيس لهون، هدي بلشي فرمي بهول، حطي لي هاي لقلك لحظة صغيرة. قال شو بدكم تاخذوا؟ قال بعده بيعمل لي شو بدكم تاخذوا؟ من كل عقله بثقة بيحكي كمان. حطي شو هاي؟ هيدي هاي هاي هيدي هيدي. خذ هيدي لك. طولي بالك، ما تكبكي حالك. بدك اقصقص لك اياهم هيك نصاص؟ ترانشات ترانشات، حطي لي بندورة. نعم. شو عم تعملوا؟ نعم استاذ، شو عم تعملوا مدام؟ بدنا نتغدى. لك شو هول مو اجوا لهون هون؟ وانا عاملتهم بالبيت. هول جايبينهم معنا نحن، هي بساويتهم وعاملتهم بالبيت. طب لحظة لحظة، انتم هون بمطعم جايبين معكم اكلاتكم برا، معقولة ها؟ يا خيي حدا بيظهر بياكل بالمطاعم هاي الايام؟ ليش فيها شيء بتتاكل المطاعم؟ لكن بتجيبوا معكم اكلاتكم بتاكلوه بالمطعم عنا يا خيي، هاي اول مرة بسمع فيها، ممنوع، ما فيكم تعملوا هيك. ليش صوت الموسيقى عالي؟ شو بدك هلا استاذ؟ وطي لنا صوت الموسيقى شوي. والله ايه انا عبالي غير جو. طب ليه؟ يعني الموسيقى مش كثير لذيذة، غيرها هيك، حط لنا شيء. ليش جايين تاكلون هون عنا؟ بدنا نغير جو، عبالنا نغير جو. يا خيي حسبنا قاعدين بالبرية وعم نعمل بيكنيك ورحلة، عم ناكل سندويشات. ما فيكم تعملوا هيك يا زلمة، شو بدك هلا استاذ؟ بتجيب لنا ملح؟ على راسك تكرم معنا. ملح ملح، شغله كثير غريبة. ملح وزيت، ملح وزيت. Okay ملح وزيت، فرمي فرمي، ترونشات ترونشات ترونشات. بدك تبوله؟ على الكل بالمطاعم قال. بعمل لك تبوله، صحن تبوله؟